الآن أنادي على الضيوف والضيفات، فأنادي على الأخت الفاضلة سارة حيني، والأخت الفاضلة السيدة حسناء خلالي، يتفضلوا المنصة. إذن احنا كننتظروهم. فالطفل البسيط أعبو ها هو موجود معنا هنايا. كاين التوأمان كذلك، التوأمان يتهيئوا، وكذلك يونس اليوسفي يصعد إلى المنصة. الآن مع كلمة المجلس العلمي المحلي للعرائش يلقيها فضيلة الدكتور محمد الصمدي، ليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السيد الأمين العام للجمعية الإسلامية في مدينة القصر الكبير، السيد رئيس مفوضية الشرطة بالقصر الكبير، السادة العلماء والخطباء والأئمة والمرشدين، أيها المؤمنون والمؤمنات، الله عز وجل نلتقي في هذه الليلة القرآنية المباركة التي دأبت هذه الجمعية العتيدة المباركة على تنظيمها منذ ما يزيد عن 3 عقود، 3 عقود من الجهد والتضحية والصبر والإخلاص. نسأل الله عز وجل أن يبارك في الإخوة القائمين على هذا الجهد المبارك. أيها الإخوة الكرام، العناية بالقرآن الكريم حفظا وتلاوة وترتيلا مظهر من مظاهر الرشد في هذه الأمة. القرآن الكريم هو الكنز الثمين، هو الحبل المتين، هو أساس النجاة في الدنيا والآخرة لهذه الأمة. يوم كانت الأمة تمسك به وتستمسك به كانت في عز وسؤدد وريادة، ولما استرخى هذا الاستمساك أصاب الأمة ما لا يخفى على الجميع. فهذه الليالي القرآنية، هذه الأنشطة المرتبطة بكلام الله عز وجل، مهما كانت بساطتها وعفويتها، هي لبنة مباركة في مشروع حضاري إسلامي راع وواعي، مشروع يروم ربط الأمة بأسباب العزة وعوامل النصر. فلا عزة ولا نصر ولا سؤدد إلا بالاستمساك بكتاب الله عز وجل وبتحكيمه في أمور المسلمين كافة. أيها الأحباب، أيها المسلمون، نحن نلتقي على مائدة القرآن، وهي أشرف موائد أهل الأرض. مأدبة الرحمن، مأدبة القرآن، أشرف مائدة يجتمع عليها الناس. فلنصغي لهذا القرآن الذي يلقى غدا طريا علينا، ولنحتفي به ولنتلقه كما كان يتلقه السلف الصالح رضوان الله عليهم.
إخواني الكرام، أغتنم هذه الفرصة لكي أشكر الضيوف الكرام الذين دأبوا على تشريف مدينتنا في هذا الشهر المبارك، على تحمل السفر وأتعاب السفر مع الصيام مع الحرارة، فنسأل الله عز وجل أن يثيبهم على هذا الشغف وهذه العناية. كما أغتنم هذه الفرصة لكي أقول للجميع إن المجلس العلمي المحلي بالعرائش منفتح على جميع الجمعيات التي تعنى بالقرآن وتعنى بتدين المسلمين وتعنى بنهضة هذه المدينة. فنحن في المجلس العلمي نمد أيدينا ونفتح صدورنا لجميع الجمعيات ندعمها في حدود المستطاع. هذه الجمعيات التي تلتزم بثوابت الأمة وتلتزم بمبادئ المغاربة التي حصل عليها إجماعهم. فنحن الحمد لله موجودون في هذه المدينة لخدمة كل عمل جمعوي دعوي يروم النهوض بشأن المواطنين والمواطنات في مدينة القصر الكبير. أسأل الله عز وجل أن يحفظ أمير المؤمنين بما حفظ به الذكر الحكيم، وأن يسدد خطواته، وأن يوفق ولي عهده لما يحبه ويرضيه. ونسأل الله عز وجل أن يرزقنا جميعا ثواب سماع كلام الله عز وجل وثواب الإنصات لكلام الله عز وجل. فنشكركم على حضوركم، نشكركم على صبركم، ونلتمس منكم الصبر حتى تمضي هذه الأمسية القرآنية إلى آخر محطاتها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا للدكتور محمد الصمدي على هذه الكلمة الهادفة، وشكرا للمجلس العلمي المحلي للعرائش على كل ما يقدمه للجمعيات التي تعمل ولها هم مشترك. والذي أقوله وأزفه للجمهور القصري هو أن هناك فكرة انطلقت ولبنتها الأساسية جمعيتان بمدينة القصر الكبير، الجمعية الإسلامية وجمعية المبادرة، وحدا جهودهما لخدمة القرآن الكريم بالمدينة ومن أجل التنسيق مع المجلس العلمي، ويفتحان أيديهما لجميع الجمعيات العاملة والناشطة في طبعا ما يتعلق بالقرآن الكريم. والذي أقوله هو أن النشاط ديال السنة المقبلة بحول الله إذا أحيانا ربي غيكون نشاط ديال جميع الجمعيات، ما كايناش هاد الشتات. نريد أن نوحد الجهود وننسق مع المجلس العلمي ونقدم منتوجا يعني في أرقى على أرقى وجه وفي أعلى مستوى. حتى لا أطيل، الآن أطلب من الضيفات الكريمات السيدة الفاضلة حسناء خلالي تلتحق بالمنصة، السيدة سارة حيلي، إذن تفضلوا. تفضل أجن قدام الطفل. تكبير، الله أكبر، تكبير، الله أكبر، الله أكبر. ما سواش تخرجنا نحن في شهر القرآن، ما بقاش احنا صفاق في قلنا منعش شوية. فإذا نرحب بالجميع. نعم، كان في البرنامج الآن احنا كالراعي الليل قصير، وطبعا الفقرات يعني نحاول إن شاء الله الرحمن الرحيم أننا نختصر ما أمكن
حتى يعني نتمتع ونستمتع طبعا الشيء اللي حضر معنا في هذه الليلة المباركة، ولا نطيل إن شاء الله الرحمن الرحيم. ففي البرنامج هناك كلمة للأمين العام للجمعية الإسلامية ينوب عنه المسير، واللي هو بالمناسبة نائبه في المكتب الإداري، ليرحب بكم جميعا ويشكركم على تلبيتكم الدعوة. وأقول لكم نلتقي هذه الليلة المباركة ونجتمع على مائدة القرآن، نلتقي لتكريم وتسليم الجوائز للفائزين في المسابقة 31 في حفظ القرآن الكريم وتجويده. وفي الحقيقة ما كيخصناش نمر مر الكرام على الرقم 31. هذا النشاط وهذا من فضل الله، ولئن شكرتم لأزيدنكم، هذه 31 سنة وإحنا كننظموه. بدأ صغيرا بالمسجد المحمدي، بدأ متواضعا وصار ينمو ويكبر ويكبر، والحمد لله يعني طموحنا كبير، وكتلاحظوا أن كل سنة كتكون أحسن من السنة التي سبقتها. فإذا اليوم من ضمن الفقرات سيتم تكريم وتسليم الجوائز على الفائزين في المسابقة 31. كذلك سنستمتع بقراءات عطرة عذبة ترق لها القلوب وتدمع لها العيون، ونستمع إلى نخبة من أبرز المقرئين والمقرئات المغاربة. كما يحضر معنا شيخ من دولة بنغلاديش، وهو الشيخ أحمد يوسف الأزهري. أرحب باسمكم جميعا ونيابة عن المكتب المسير بكافة الضيوف والضيفات، فمرحبا بكم ومرحبا بكم. ونتابع فقرات هذا البرنامج مع القارئة السيدة الفاضلة سارة حيني، التي مثلت المغرب هذه السنة في المسابقة الدولية بماليزيا. فلتتفضل مشكور الأخت سارة حيني، تفضل هالكرسي. مرحبا بصوب سيدي هذا الميكرو، هذا صوب